De la vie à m'envoie, je t'en prie, apprends-moi. Azul fellawen ayetma yessetma, azul ameqqran, vous avez reconnu la voix, c'est Mireille Mathieu dans Apprends-moi. Cette chanson, elle est dédiée à une personne que j'aime beaucoup. Donc j'espère qu'elle sera à l'écoute. Donc je vais essayer de ne pas tarder cette soirée parce qu'il ne reste pas beaucoup de temps. Il est déjà presque 22h36. Alors je vais être rapide dans cette vidéo-là. Je voudrais tout d'abord saluer les gens qui m'ont écrit. Yamine, bonjour Yamine. يقول لي Yamine, la France instruit les Algériens gratuitement, alors que les anglo-saxons doivent, les gens doivent payer une fortune pour faire des études chez eux. La France a de bonnes universités, du coup, pourquoi changer le français par l'anglais? Les gens ne réfléchissent pas. Je suis d'accord avec vous, يا خويا العزيز. ساعة ساعة يكونوا des intellectuels هكذا كيما هذا سي يمين يعطيك الصحة oui عندك الحق يا خويا mais واش تحب هذه هي الناس مساكن لا غالب عليهم ما يعرفوش واش تحب mais ne réfléchissent pas. Je suis d'accord avec vous يا خويا. Et déjà l'anglais راهي جايه من le latin من français يا خويا plusieurs, donc il faudrait avoir une connaissance de français باش تقدر تروح l'anglais يا خويا facilement, mais les gens جايبينها دوكا مكره كيما يقولوا هما كيما نقولوا حنا الشاويه تاغنانت ولا كيما نقولوا حنا الشاويه حاشاك الاغيول يعني الدب نتاعنا خير من اضرب الناس يعني خير من انزل يعني خير من الطبيب نتاعنا خير حاشاكم الدب نتاعنا خير من الطبيب نتاعهم mais واش تحب, c'est comme ça. Alors منال تقول لي باللي الاسلام هو المشكل لانه يكرس فكره الانثى عوره من خلال وصف المراه انها عوره. منال, oui, je suis d'accord avec vous بصح انا ما نظنش كان ربي هو اللي يقول هذا الشيء هذا يعني بالي الناس زادوها هكذاك برك parce que ربي ما يديرش différence بين المراه والراجل يا منال, impossible. انا ما على بالي بلي المراه ماهيش عوره. انا نعترف انايا بلي كانوا نساء نعرفهم انا خير مني والله غير خير مني نقول لكم الحق نعترف انا نعترف. ماسي يقول لي il faut pas attendre grand chose d'un pays où les arabo-musulmans, c'est des gens qui se comportent comme nous sommes à l'époque du الرسول ou avant même. L'Algérie mérite un peu beaucoup parce qu'il possède toutes les richesses. واش تحب يا خويا ماسي, c'est comme ça. Tanemmirt يا خويا امازيغ. Linda, scientifiquement, c'est l'homme qui est le responsable du sexe de bébé. Merci beaucoup Linda, يعطيك الصحة. Alors, FA, vous dites que c'est pourtant un musulman, c'est justement parce qu'ils sont musulmans qu'ils ne comprennent rien du tout. Alors, Rania, bonsoir. Najia, bonsoir. Souad, Hamani, يعطيك الصحة يا سعاد. Alors, tous les gens, Khadija, merci beaucoup, يعطيك الصحة. Alors, كاين واحد زوج من الناس حبيت rapidement نجاوبهم هادو كاين انيس انيس مساء الخير يا انيس على حساب الشيء واش كتبت لي يا انيس نتايا درت l'école تاع الجزائر الجديده هذه وهي اللي رجعتك هكذا يا انيس والله ما تستاهل يا انيس تقول لي يا انيس باللي دوك الكيان الصهيوني يخمم على حساب تقول نتايا في ولاد والنساء والناس خلينا خو كان عندك عقل وجي تقول لي لن ترضى عليك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم ما خصناش نخدموا معاهم انت وقيلا مغربي على حساب اللهجه نتاعك انت مغربي يبان لي انا يبان لي والله ما نعرف يبان لي oui يبان لي مغربي انت وتحب تدخل روحك كجزائري هكذا زعما donc انا حسبتك انت درت l'école algérienne mais طلعتك انت vous êtes marocain. هو على كل حال راكم حبابنا وكما قال واحد ورانا كيما فرد شعب على كل حال mais انت المخ نتاعك شويه لوذول وجيت لن يرضى عليك اليهود والنصارى باش يكون في علمك وما قالهاش للغاشي كامل ولا قالها لك انت ولا للشعب كامل هم يقولوا قالها كي تقول يقولوا لازم ديما اهضر كيما قال واحد ما حضرناش حنا ما نجموش نقولوا حنا فلان قال كيف تقول فلان قال وما حضرتلوش انت لا انت حضرت للرسول كي قال له ربي احنا ما حضرنالوش. Faut toujours parler au conditionnel لازم تقول يقولوا ها واش قال ربي للرسول OK ماهوش قال للناس الكل وما نظنش كان ربي يقول الشيء هذا علاش parce que شكون هما اليهود باش يكون في علمك شكون هما هذو اللي تهضر عليهم انت والنصارى وشكون هما هذو هو سيدنا موسى انت خير من سيدنا موسى انت هو يهودي سيدنا موسى سيدنا ابراهام اللي انت تذبح الكبش الخروف عليه في العيد. هو اللي c'est grâce à lui اليوم انت راك تذبح الكبش وتقول نعيد وكذا ومنا. هو يهودي، لا انت خير منه، انت خير من la sainte Vierge Marie، ستنا اللي تعيط لها انت ستنا مريم، انت خير منها، انت خير من اسماعيل، انت خير من Jacob، انت خير من اللي عيطوا روحنا سيدنا يعقوب، انت خير من هاد الناس الكل. زعما ما نظنش يا الله غالب، انت وقيله صغير وما تعرفش التفكير هذا، ولا نعتهم لك وتزيد تقول لي وين كانوا الرجالة نتاعكم حتى نديهيه تحارب. عيب والله، والله normalement تحشم نقولها، نحشم انايا بوحده مراة اللي كانت حاكمه افريقيا كاملة، مش حاكمه الجزائر ولا مروك، ولا كانت حاكمه افريقيا كاملة. والنساء كانوا نساء كيما نقول لك يا سي انيس، والله غير يقريوك. وانت ولدتك امك، لو كان مش امك اللي ولدتك انت ماشي في الحياة. تقول انت قاعد تحشم انت بالمراة، باش يكون في علمك كانت النساء كما قال واحد فحلات يجبدوا الماء. احنا عندنا النساء تاعنا في الدوار وين كما قال واحد ما يديروا ماكياج ما يديروا والو، منا تشوفها الصباح تبقى هاتر فيها كما يقول الانسان. في الدوار نتاعنا برك تغسل الماء، تروح تهبط للواد تغسل الماء بالماء، وجهها كما قال واحد ينور. OK، وكانوا النساء اللي قرات وكاين النساء اللي درت، ما عادش تحقر المراة يا سي انيس باش يكون في علمك. Alors ما على كل حال ماهوش مشكل، دوك نجي نهار كي تكبر وتضل تعرف. OK، de manière تزيد تقول لي لازم نصفيهم ولاد فافا، يعني تصفي ولاد فرنسا نتاع زعما انت تقدر انت تصفي ولاد فرنسا انت، تنجم انت على بالك يا سي انيس، انت لو كان يديوك لفرنسا وتشوف كيفاش عايشين الفرنسيس وكيفاش عايشين الكور. انا ما نحبش نقول حوايج اللي يغيظوكم الحال ومنهم وكلش. على بالك يا انيس الكلاب نتاعهم والقطوطه نتاعهم، ها وكاين حتى الاخرين يربيوهم كالفيران، هم يوكلوا فيهم les magasins ويسلكوا ب l'euro، والله ب l'euro يا سي انيس. انت الحليب ما تلقاش، الزيت راك سواء في المغرب ولا في الجزائر هم يتقاتلوا عليه. المغرب 15 واحد اللي ماتوا على الزيت، هما عندهم الزيوتات نتاع العالم كامل عندهم، وتقدر تشري تبدا تهبط من 1 اورو وطلع وتشري حتى تروح تطلع تشري واش بغيت. OK، ونزيد نعطيك حاجة يا سي انيس، انت راك لو كان تقعد بلا شي خدمة في الجزائر ولا في المغرب تموت بالشر. هما عندهم بني عمك اللي عايشين عندهم بني عمك، راهو الاخر فيهم خلاص، الاخر خلاص اللي عايش وحده، ماهوش عايش مع فاميلته ولا اللي عايش وحده، راهو يدي 4 ملايين من الشهر، واذا كانت معاه عائلة راهو يدي تقريبا 12 مليون جزائرية في فرنسا ولا في بلجيك ولا من هنايا بلاش هكاك، وقاعد ما يخدم ما والو، ما يدير والو، ويزيد هذوك 12 مليون ما يصرفهمش. هذوك 12 مليون هذوك يخبيهم باش يجيبهم للبلاد ويشري بهم حوايج ومنها، خاطر يروح ياكل هو من عند الجمعيات، والجمعيات نتاعهم ماهمش كيما تاعنا حنا، تلقى جمعية تعطيك ما على باليش انايا حوايج 200 ويعطيك. هما كي تروح لل Restaurants du Cœur يروحوا ب les Mercedes الناس، يعبيو ال coffre تاع المرسيدس هذوك حتى يطيشوا، يروحوا deux fois par semaine باش يكون في علمك. ما تعرفش انت تسب في الناس، كي انت تنتقد المالي، انتقد النيجر، انتقد الناس اكثر منك، ما تقدرش تنتقدهم يا سي هذا كيف اسمه هذا يا انيس. C'est pas votre faute. على كل حال الناس اللي قراتك هي اللي هما اللي مساكن، اللي هما اللي داروا لك المشكل هذا. Alors كاين زاد هذا يقول لي عندي سؤال الاخ الكريم، عمرك سمعتني انا ضد الاحزاب السياسية بطوافنها، ولكن العربية لغة تعامل واقتصاد، وهي لغة عالمية، واش يقولوا تبقى الامازيغية لغتنا وتراثنا وهويتنا، وماشي لغة عالمية. Il existe en France, c'est tous les Gaulois, nous sommes des Français ou Belges, la langue française. وتقول لي اللغة العربية هي الثالثة عالميا. راك غلط، راك غلط يا سي هذا زاد، صحح المعلومات نتاعك. حتى ولو تكون الثالثة في عالميا، ماشي في ال scientifique يعني في العلم، non، الناس اللي تهضرها وراك غلط فيها. انا نعطيك وانا جهة مكلاسيه العربية نتاعك، نعطيك وانا جهة مكلاسيه. شوف الاولى هي l'anglais باش يكون في علمك، هي l'anglais يقراوها يهضروا بها، مش في العلم، ما نعطيكش في العلم هذاك اللي يهضروا بها. 1268 1 مليار 268 واقيلا 1268 milliards de personnes اللي يقراوها، هادو l'anglais هي الاولى. ومن بعد شكون يجي؟ تجي ال chinois، le chinois 1012 مليار، 1012 milliards de personnes اللي يقراوها. عندك la langue تاع الهند هي ثالثة يقراوها 637 مليون، هذه الهند هي الثالثة، وانت تحسب تحب ترجعها في العربية، لا لا. الرابعة تجي l'espagnol قبل العربية نتاعك، OK، يقراوها 538 مليون، enfin يقراوها يهضروها 538 مليون. ومن بعد تجي الفرنسي قبل العربية نتاعك يقراوها الفرنسي 277 مليون اللي يهضروا بها، مش اللي يقراوها، اللي يهضروا بها برك. ومن بعد. تجي العربيه اللي راك تهضر عليها انت، يقراوها de قداش؟ 274 اللي يهضروا بها، 274 millions ها. ومن بعد تجي البنغال وتجي البرتغي وتجي l'indonésien وتجي، فهمت يا سي زاد؟ ها ولا هادو تقدر تروح تشوفهم، جدد معلوماتك. عندك لو كان نهضروا على scientifiquement، كاين الانجليزيه وكاين الفرنسي، هما اللي راهم في المستوى دوكا. وباش تروح l'anglais لازم تكون عندك مستوى مليح في الفرنسي، خاطرش الفرنسي le latin هو اللي دار l'anglais، باش يكون في علمك. Alors هذا pour زاد. كاين شكون ثاني؟ كاين واحد بعث لي، شكون هو يا ربي؟ زاد هذا. كاين واحد اخر، والله ما على باليش باش نجاوبو، قلت نسيت، je sais pas. Bon، غدوه ان شاء الله peut-être نعاود نجاوبك، نسيت شكون هو، والله نسيت، c'est pas grave. Allez، tout de suite، rapidement، حبيت نزيد نرجع الى المشكل اللي كان ما بين فرنسا والجزائر، وين تشوفوا يا ناس حتى انسان اللي ما عنده حتى مستوى رجع حتى هو يسب في فرنسا ويسب وانتم ومنا ويزيد. كاين وزير هذا اللي normalement وزير نتاع الريح، هو normalement يسميوه وزير الريح. خاطرش علاش؟ خاطرش كي هو كي الريح، الريح هو عنده شويه، عنده حاجه، كي يجي الريح على بالك يجيب النو ويجيب، mais هذا ما يجيب والو. وزير الشؤون الدينيه، جابوا لنا واحد مسكين هكذا حطوه وزير الشؤون الدينيه، يحس روحه بلي يجيب حاجه مليحه للبلاد. هو راه يجيب الريح، حتى الريح ما يجيبوش هو. والله العظيم انا مانيش فاهم عليه هذا، كيف اسمه هذا، وزير الشؤون الدينيه هذا. وهذا الوزاره هذه على شكون يديروها؟ يديروها الا البلدان اللي غالب عليهم ساكن كيما حنا، باش نقول حتى tiers monde كانوا بلدان خير منا، mais حنا نديروا هذا وزير الشؤون الدينيه، ما عنده حتى علاقه، ما عنده ما يجيب لنا والو. واش يدير؟ يمد فتاوي، لا فتاوي هذا ربي سبحانه عز وجل هو اللي تليفونه اللي يقول كيما هكا ويقول كيما هكا، قاعد يخرط. هذا نتاع وزير الشؤون الدينيه راه يخرط، انا قاعد نقول لكم. واش يقول؟ يقول اليوم يسب في الفرنسيس ويقول لهم انتم كنتم نديو عليكم حنا الجزيه وراكم كنتم تاكلوا الفيران. شوف هيك الهضره هذيك اللي يقولها، mais هما كانوا ياكلوا الفيران يا سي محمد. اليوم راح تشوفهم اليوم راهم، اليوم هذو الناس اللي تعاير فيهم انت واللي كنت تدي عليهم الجزيه، هم اليوم قادرين يديروا، هما طلعوا للقمر وداروا واش داروا، وراهم يداويو في بني عمك ويداويو في الرؤساء نتاعك، وراهم يبعثوا لك في الدواء، وراهم يبعثوا لك في القمح، ويبعثوا لك في الشعير، ويبعثوا لك في الدواوات. وانت واش راك دير انت؟ انت راك قاعد ت consommer انت. راهو الحمار هذاك اللي البارح اللي décora، وعنده الحق décora الحمار هذاك راهو عنده هذاك الحمار هذاك normalement يسمى عنده شرف هذاك الحمار، parce que يخدم ويهز الثقل ويمشي مع الناس مسكين غير. وانت راك هذا وزير الشؤون الدينيه هذا مسكين اللي غالب عليه. وحنا متعصبين بزاف، الجزائريين متعصبين بزاف. شوفوا يا ناس كيفاش نعطي لكم هنا بيننا، par exemple بين خويانا، par exemple المغاربه ولا خويانا التوانسه. خويانا المغاربه، والله العظيم، والله العظيم والنبي الكريم يا خويانا المغاربه غير اذكياء خير منا، وخيانا التوانسه حتى هما كيف كيف، c'est la même chose. Mais حنايا les Algériens، mais vraiment vraiment vraiment، والله العظيم. شوفوا برك هذا غير برك الرئيس نتاعهم هذا، كيف يقولوا، كان نلقاه دوك نعطيه لكم، رئيس نتاع كيف اسمه نتاع تونس. دقيقه برك، اذا لقيتو دوك نعطيه لكم، اذا ما لقيتوش غدوه بحول الله نرجع عليه ونعطيه لكم. كيف اسمه الرئيس تاعهم هذا؟ والله j'ai oublié. قيس سعيد هذا، كون نلقاه والله قيس سعيد. شوفوا قيس سعيد واش يحكي مع الفرنسيس، واش يحكي على الفرنسيس. Parce que pourquoi؟ علاش؟ Parce que الناس تشتي بلادها، الناس تحب توكل شعبها، تحب ما تحبش دير الفوضى، ما تحبش دير الحرب، ما تحبش دير. شوفوا الناس كيفاه يحبوا ولادهم. Alors دقيقه برك، قيس سعيد هذا، اسمحوا لي. شوفوا la différence تاع الناس كيفاه اللي يصلحوا يحكموا بلادهم وكيفاه يحبوا. دقيقة، إذا لقيتو، إذا ما لقيتوش شوية c'est dommage. على كل حال إذا ما لقيتوش غدوة، je sais pas. Voilà، نسمعكم شويه واش يقول قيس سعيد، نسمعكم شويه واش يقول قيس سعيد، وتعرفوا كيفاه الناس هذو كيفاه يحبوا يعيشوا بلادهم وكيفاش يعيشوا شعبهم، ها la différence، وديروا la différence. سمحوا لي. Vous les femmes êtes à l'écoute de vos envies. Allez. Sur France 24 pour un entretien avec le président de la République de Tunisie, M. Kais Saïed. Monsieur le Président, merci de nous accueillir. C'est moi qui vous remercie pour cette invitation. Merci, Monsieur le Président. Vous êtes en France pour une visite de travail. Vous avez vu le président Oui, Macron. Amitié, oui, une visite de travail, mais surtout une visite d'amitié. نعقبوه شويه. J'ai eu des entretiens téléphoniques presque périodiques à l'occasion de chaque Et après, elle n'a finalement pas été adoptée, mais on ne vous a pas attendu sur le sujet. Est-ce que la France devrait s'excuser de son passé colonial en Tunisie? Comme le dit le proverbe français, qui s'excuse s'accuse. Et pourquoi pas? Il s'accuse lui-même. Nous nous tournons vers l'avenir. Voilà. L'histoire que monsieur même les Français eux-mêmes, ça va évoluer. Mais donc, Est-ce que vous espérez, comme un des gestes, par exemple, que la France pourrait faire, que la Tunisie sera désignée comme un pays où on pourra aller depuis l'Europe? Cela dépendra de l'évolution de la pandémie. Hier, une vingtaine de Tunisiens sont contaminés. Bon. Comment ça va? الناس اللي حبت تسمع هذا قيس سعيد في l'entretien تاعو sur France 24، سالوا هذا، قال له est-ce que نتوما راكم تطلبوا، parce que كان عندهم واحد ال parti كيما تاعنا حنايا، كيما جماعه الاسلاميين، يقولوا لازم يطلبوا منه السماح. شوف الرئيس كيفاه يجاوب، هذا يجاوب. ما نعرف، واقيلا الفيسبوك، ما نعرف تعدل ولا لا، سمحوا لي. قبيل كانت فيها une panne كبيره نتاع الفيسبوك في العالم كامل. عندكم تخبشوا في التليفونات نتاعكم تفزدوهم. Je pense اذا راهو رجع الفيسبوك، والله ما على بالي. نشوف دوكا فيها message، je sais pas، ما نعرف رجعوه ولا ما رجعوهش. Je pense تعدل الفيسبوك، je pense. نقول لكم rapidement، الساعه قبيلت ما كانش، donc قبيلت، voilà, c'est bon, c'est bon, il a été rétabli, voilà. هذا شكون اللي، انيسه، يا سي انيس، شكون هو اللي عدل الفيسبوك هذا؟ وشكون هو اللي يسمح لنا باش نهضروا منا؟ يوم اليهود وراهم الفرنسيس وراهم الكور هادو. يا ناس، يا اللي تسبوا، يا اللي تاكلوا كيما يقولوا الناس في الغله وتسبوا في المله. الناس يبعثوا لكم في الدواوات، الناس يداووا فيكم، الناس يديروا يبعثوا لكم في الحوايج، وكما قال واحد، وانتم تسبوا فيهم بالمقلوب. هاو قبيت خلاص الفيسبوك خلاص، قطعت، راح نوليو البراوات كي بكري. والله يا كثر خيركم يا جماعه، والله العظيم ما عرفتش شكون اللي بعث لي message دوكا حتى شفت باللي راهو. ميرسي سهيله، يعطيك الصحه، merci beaucoup. والله لو كان ماهيش هاد الطفله هذه. Merci beaucoup يا سهيله، يعطيك الصحه. Alors شوفوا يا ناس كيف قال له راكم تطلبوا les excuses. قالوا علاه نطلب les excuses انا من فرنسا؟ قال بعد 60 سنه انايا. قالوا حتى لو كان نطلبوا les excuses هذو، ما نحبوش une formule هكا، قال اسمحوا لنا، ما عندنا ما نديروا بها. قالوا حنا نحبوا بالك نخدموا l'avenir، يعطيونا كما قال واحد مشاريع، نخدموا معاهم، يخليونا نخدموا معاهم. شوفوا يعني الناس كيفاش. وحنايا نشوف في قبلت واحد السيد مداير لي واحد الفيديو كيما هكا وكاتب باللي الجزائر راهي توجد في الصواريخ نتاعها. يا اخي حاله، يا اخي، يا اخي، يا اخي، يا اخي. والمشكل وين هواك يتبعوا فيه، ما عرف قداش، 51,000. يا حاله، يا اخي، يا اخي، يا اخي، يلا غير حاله والله يا الجزائريين مساكن les Algériens. والله انا يتبعوا فيا واحد même pas 1000 ولا ما عباليش، بصح انا 1000 la qualité خير من la quantité. انا ما نحبش يتبعوني 50,000، يتبعوا فيه واحد يقول لهم باللي الجزائر وجدت الصواريخ نتاعها تضرب فرنسا. مساكن، والله غير مساكن، والله غير مساكن يا les Algériens. والله والله ما تستاهلوا، والله ما تستاهلوا. كي قلت لكم انا باللي الشعب الجزائري راهو 80% راهو داعش، كيفاش تقولوا لي لا لا راك غلط؟ 90% يا جماعه. وخمشتو قبلت هذاك السيد هذاك اللي قتل مرته خاطرش ما تجيبش الاولاد، باش تشوفوا كيفاش. وتقولوا لي كيفاش ما تقولش الجزائريين راهم داعشيست؟ هم عرفوا من داعش هي. والله غير نتاع داعش، والله ما يقتلوا نساهم على جالت يقولها ما جبتيليش طفل نقتلك. والله والله حنا عدينا داعش لهيه. والله يا جماعه عمري ما شفت واحد داعشيست قتل مرته. نقول لكم الحق، الجزائريين ولاو عبوا من داعش لهيه. هاكم تشوفوا كيفاه الناس كيفاه تتكلم. قبيلت واحد مداير فيديو، هذه يسبوها ميديا، والله ما على باليش، قاعد نسمع له، قال لهم الجزائر تحضر صواريخها. مسكين يا مسكين يا مسكين، يا والله والله يا خويا العزيز، يا لو كان عينهم فيك les Français. يا والله نجيو يديوك في ال caleçon تاعك. كي هذا يا الله يا سيدي والله، يا هكا دار كيما اسمه القذافي مسكين، وخشتو كيفاه صرات له، ما حبوش حتى يقتلوه هما، ما حبوش حتى هما عطاو له ضربه من فوق بالطيارة وقالوا لبني عمو روحوا، كيما قال واحد خشت كيفاش قتلوه. او هكا دار صدام حسين، باش يكون في علمك صدام حسين حتى هو كان يتعنطر، كان يتعنطر وجبد قال لهم باش تحب اسرائيل نضربوها بالنووي هذا ولا منا ولا منا، قالوا له تضربنا بالنووي ها السنة نجيو نعتو لك. وجاو داوها لقاوه في الغار، داوه كيما قال واحد وعطاوه لبني عمو خنقوه حتى هو. يا ولدي نعلو الشيطان لا غالب عليكم انتم، بصح ما قريتوش، لا غالب قراوكم ناس كيما قال واحد حتى هما دعشيين كيما انتم، على هذاك بقيتوا دعشيين. تنجم انت لفرنسا نتايا، تنجم انت تضرب فرنسا نتايا، يا خي يا خي يا خي يا خي يا خي والله. يعني واحد الشعب واحد الغش عنده الحق. هذاك بن زديره هذاك يقول لكم بلي والله غير لو كان يعطيوني والله نصفي ما نعرف قداش، والله غير عنده الحق والله العظيم. يعني vraiment c'est n'importe quoi، c'est n'importe quoi. يا ولدي انت راك ما تضربش، شوف اذا باش تضرب، اذا انتم قوة عظيمة كما يقول الانسان، يا ولدي روحوا تغلبوا على الحليب اللي ما لقيتوهش، روحوا تغلبوا على النساء مساكن اللي راهم يطيشوا في السقاقات لبرا ما لقاوش وين يجيها يرقدوا. هم اليوم دخلوا على كانوا سكنات يبنيو فيهم زعما باش يبدوا فيهم باش يسربيوهم، مازال ما سربيوهمش. مئات نتاع الناس اللي جات دخلت فيهم بالنساء بالرجال منها، وقعت ما بينهم وبين ما باش دوك من بعد غدوه دوك نرجعوا عليها هذه. الناس ما لقيتش وين تسكن، ما لقيتش واش تاكل، ما لقيتش واش تشرب، ما لقيتش واش تداوي. امالينا راهم يموتوا في البحر نساء ورجال باش يلحقوا فرنسا، وانت تقول لي الجزائريين راهم الجزائر راهي توجد في الصواريخ نتاعها. Mais vous êtes des malades يا ابن عمي، il faut que vous allez vous soigner. روحوا داويو رواحكم يا جماعة، والله غير روحوا داويو رواحكم. اسمحوا لي، اسمحوا لي والله العظيم يا سعاد كي نشوف الناس كيما هذو زعما هما اللي نعتوا للناس ويجي يدير فيديو باش يهضر على الناس، يهضر على العلم. شوفوا يا الناس عند الغرب تلقاو مترو يمشي وتلقى هذوك الناس كل فوق يقراو في livre، والمترو ما يطولش، راهو station ما بين station و station بالك ما كاينش 5 minutes، وتلقاه والله ما يوضر ال 5 minutes هذوك وقاعد يقرا. وانت حنا تلقاها وراك في المترو وراه يشتغل بهذيك المراة هذيك واش لابسه، وراه يشتغل بهذاك، ولا شوف طراش كيما كان يضرب الجيب لهذاك ولا يشوف يا علا يا اخي يا اخي. حنا احسن امه خرجت للناس. والله غير ضحك والله العظيم، شي اللي يضحك وشي اللي يبكي والله. اسمحوا لي يا الناس والله يا ولدي، غالبا انا ما نلومش على الغاشي هذا. كما قال واحد هلكوكم الناس اللي قراوكم، اللي ما عطاوكمش يعني دروس، يقعدوا يدخلوكم يقراو يديروا لكم التربية l'éducation civique باش يوليو يقريوكم في العلم ويقريوكم باش تعرفوا كيفاش تهضروا، تعرفوا واش ديروا، تعرفوا تنجموا نتوما تضربوا فرنسا. Mais vous êtes des malades يا ناس، تضربوا نتوما الناس اللي يعطيوكم في الدواء، تضربوا نتوما في الناس اللي تعطيكم في القمح ياك تاكلوا فيهم، تضربوا نتوما الناس اللي قاعدين يداويو فيكم. روحوا للسبيطارات نتاع فرنسا ونتاع الانجليز ونتاع كيفاش تشوفوا كيفاش شكون هو اللي راهو مريض ثما ويداوي. روحوا تشوفوا surtout en France، surtout روحوا تشوفوا شكون راهو في يداوي. الناس مساكن يروحوا لهيه على بالكم لا كواغط لا سوارد لا والو، مساكن وين عتوا لهم الجماعة يقول لهم طيحوا برك كيجيو مساكن يديوكم، وصح مساكن يديروا روحهم طاحوا وتجيك الساعة الصامي وتجري يديهم l'hôpital و bilan وهذا وهذا. الجامعات معمره بالعرب معمره بالجزائريين يقريو فيهم، وانتم هما يقريو فيكم ويداووا فيكم، وانتم اللي كنتوا تلقاو تحشوا. عقليات يا اخي يا اخي، عقليات يا اخي. شوفوا يا ناس، شوفوا حنا رانا نشفوا باش يكون في علمكم، رانا نشفوا. على بالكم يا جماعة واش صرات الخطرة اللي فات ولا ما بالكمش؟ راهو واحد الجزائرية مسكينه عطاوها فيزا هي وولدها صغير في عمره وقيله مع قداش 12 سنة ولا 13 سنة. والله يا ناس غير ساعات كي نتفكر هذا الشيء اللي دارته المراة هذه غير نبكي، والله غير نبكي يا ناس والله العظيم. المراة راحت هي ولدها وكي شافت بلي مسكينه ولدها ما قدرتش تعيشو في الجزائر، وشافت بلي ما عنده مستقبل ما والو، وشافت بلي هي ما تقدرش تقعد معاه parce que خلات الولاد نتاعها في الجزائر. على بالكم واش دارت ولا ما على بالكمش؟ وكان نقول لكم والله ما تصدقوني، والله ما تصدقوني يا ناس. خلاتو في مدينة فرنسية ليون، خلاتو في ليون وراحت ركبت بالصواليه مسكينه وروحت الجزائر وقالت له اقعد هنا دوك يجيو يهزوك، دوك يجيو يهزوك. وكي ضرب الليل مسكين الطفل ما لقاش وين يروح، حكموه la police وداوه مسكين ال commissariat، وقالوا له وين رحت امك؟ قال لهم ما روحت وانا جهة الجزائر. و c'est vrai، وهزوه وداوه l'école غدوه، وداوه يقرا، وداوه لل centre، وجابوا له الحوايج وشراو له الحوايج. وكما قال واحد، شوفوا برك كيفاش توصلت الناس تسامح في ولادها، تسامح في ولادها من الشر وما ما قدروش عليهم. كما قال يا والله يا ناس، قسما عظما، غير قالت له اقعد هنا برك كي يجيو يديوك، وعطاها قلبها المراة هذه، وراحت l'aéroport، ركبت وخلات ولدها يطايش في الشارع نتاع ليون. ما خلاتوش حتى الواحد هكذا، ولا قالت لواحد هكا ولدي، ولا خلاته يطايش في الشارع مسكينه، في الشارع مسكينه. وراحت كما قالت روحت لولادها الاخرين. باش يكون في علمكم، شوفوا واش راه صاري فيكم، وجيتوا انتم في عود تقولوا يعطيكم الصحه. كيما التوانسة هاك تشوف كيف قاعدين يخدموا على شرهم ويخدموا على ولادهم ويخدموا على من هنايا، وحنايا نحبوا غير نضربوا، نحبوا غير قوة ضاربه. حنايا نضربوا المروك، نضربوا ليبيا، نضربوا فرنسا. ربي يهديكم، والله ربي يهديكم. هذا ما كانوش نقول لكم، الله غير حنا ما قدرناش نضربوه، حتى الجوع ما قدرناش نضربوه، ما قدرناش نضربوه الجهل، ما قدرناش نضربوه، ما عينا نضربوه. نروحو نضربو حنايا فرنسا، نضربو حنا فرنسا اللي راهي membre de l'OTAN، اللي l'OTAN هذا لو كان يحب قارة كاملة ينحيها ينحيها. نروحو حنا نضربوهم حنايا. شفتوا انت حنا هذوك القوات الامن تاعنا اللي نحييهم على كل حال، اللي نحييهم parce que راهم هما اللي هازين الجزائر. حبيتوا توصلوهم غدوه الصباح، كيما قال واحد، يجيو يرازيونا كيما رازاو كيف اسمه ليبيا، وكيما رازاو كيف اسمها سوريا. لو كثر خير الدب الابيض، كثر خير les Russes اللي منعوهم. et pourtant ما ضربوهمش، حرشوا عليهم الارهابيين. فرات هذا ما ضربوهمش. فرنسا والله ما دخلت لسوريا ضربتها، الامريكان والله ما ضرب سوريا. لو كان عينهم يضربوهم والله يكنسوهم. تعرفوا شو يكنسوهم؟ يكنسوهم خلاص. او هكا دار صدام حسين يا اخي. شفتوا كيفاش دار صدام حسين؟ ومن بعد دخلوا له للدار نتاعو ولقاوه ما كانش في الدار نتاعو. او والله العظيم لو كان عينهم في كانش واحد اليهود، لو كان عينهم في كانش واحد من الرؤساء هذو نتاع الدول هذو، يا والله نيجيو يديوه في ال caleçon نتاعو. باش يكون في علمكم، والله ما يخليوش يلبس حتى سروالو، والله يديوه في ال caleçon نتاعو. نتوما قوة الا قوة ربي، وهما قوة كبيره. باش يكون في علمكم، هما عندهم ال nucléaire، هما يخدموا على رواحهم، عنده هما يبعثوك les robots يتقابضوا معاك ويضربوك هما بالكمبيوتر. هما على بالك باش يضربوك بالكمبيوتر. ما عادش هذيك الطيارات الطير هذيك. ولا شفت انت الطيارات نتاع العراق طاروا كي يدخلوا عليهم les Américains؟ طاروا الطيارات نتاع العراق، طيارة ما طارتش، طيارة ما طارتش، فزدوهم كل في الارض، وربعه ولا خمسة هربوا، راحوا مشاو تحت مع الماء شويه، مع الماء كيما هكا، ودخلوا لايران. ما نعرف رجعتهم ايران ولا ما رجعتهمش. تنجموا نتوما الناس يعطوكم في السلاح، يخدموا لكم في السلاح ويبيعوه لكم، وانتم تضربوهم بهم. زعما تنجموا تضربوهم بهم؟ mais vous êtes des malades، mais vous êtes des malades والله. heureusement ربي سبحانه عز وجل ما عطاناش السلاح هذا اللي راهو عند الامريكان واللي عند اسرائيل ولا اللي عند فرنسا. لو كان عطانا ربي السلاح هذا وعطانا منه، يا والله كون عطانا ربي la bombe atomique احنا هلكنا العالم. احنا والله احنا هلكنا، خاطر احنا مجانين، لا غير سمحوا لي، احنا nous sommes des fous كيما يقول الانسان. هاكم تشوفوا كيفاش الناس يقريو فينا ويوكلوا فينا ويشربوا فينا ويبعثوا لنا في الدواوات ويبعثوا لنا. هاكم تشوفوا حتى دركا راني نهضر، لو كان ماهمش اليهود اللي داروا هذا كيف اسمه les réseaux sociaux، ولا مازلنا نكتبوا البراوات، ولا مازلنا نكتبوا ال message ونحطوه في واش يقولوا في الرجل نتاع الحمامة ونبعثوه، ولا نحطوه في القرعة نتاع الماء ونطيشوها في البحر لعلها تلحق. كنا بكري نشفى عليها، كان عندي خويا في فرنسا ربي يرحمه، كان بابا قلقني ديما يقلقني نكتبوا براوات، نكتبوا برية لخويا في فرنسا لازم لها شهر باش تلحق، ونستناو شهر واحد اخر باش ترجع على la réponse. هام دركا الناس هذو اللي تهضروا عليهم نتوما الكفار وتهضروا عليهم وتقولوا منا ومنا، وتشوفوا واش داروا لكم. تقدر انت كيما دركا بعد تهضر مع واحد في الماريكان من الجزائر، هاو كيما دركا نهضروا مع اللي نحبوا ونديروا منا، وحنا قاعدين نسبوا فيهم. هذو ما همش ناخروا ونقضيوهم وما نعرف واش وما نعرف. انتم تعرفوا غير تقضيو برك. والله كيفاش ملي جات الدنيا والدين وانتم تقضيو، ملي جات الدنيا والدين وانتم تقضيو في الناس، اقتل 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 اقتل، خلقكم ربي غير باش تقتلوا. ربي يساعدنا. alors ما نطولش عليكم، نقول لكم تصبحوا على خير. على كل حال هذه هي الجزائر واش تحبوا، هذه هما les pays du tiers-monde. donc الله غالب، الله غالب، ما عندنا ما نديرو. Alors, je vous laisse un petit peu écouter, si je peux, Mireille Mathieu, Apprends-moi. نقول لكم قيمة لهنا، à demain إن شاء الله بحول الله. Donc, à demain إن شاء الله، تصبحوا على خير. Yeux éblouis de l'enfance retrouvée à marcher dans la vie, en oubliant la fureur et le bruit de cette tombe.